ألف تحياتي وأزكى سلامي لأجمل من رأيت فوق الجبال، عز النساء وأثر الرجال، وجوه البدر والجمال. كل عام وعائلتنا بألف خير وسلام. حيي لأهل المودة والتقدير الذين سمعوا خليل الأنهار وتغريد الطير على الأشجار. تلدند في تائها تهتها القرآن وتودد العلم والجمال. روائح العطر والريحان جاءون في أوريك الخضراء، لولاهم ما رأينا أجمل النضراء. اسمي العزيزة آمال، في ألف يتألف الجمال، جمالها أضاء الليالي الطوال، لبها أغلى من الغزال. لولا آمال ما كان قيمة الأموال، ليالي الأنس والكمال، من لم تكن له آمال لا قيمة لجماله ولو كان ذو مال. وخديجة سميت الولد خديجة، خديجة قولينا خديجة. نهى، نهى في نونها نكهة الأمال، هلال الطبع والجمال. لولا نهى ما كانت مياه الخير والأمال، هنيئا لأبينها وأمها الأخيار، لأجلها تنهد الخير والأمال. وخديجة ما كان شيء. وحيوا لخديجة في خائها خير الأسامي، خدود الورد والياسمين، جوهرة القلب واللسان، اسمها يكتب على أبواب الملوك، من لم تكن له خديجة فليصمها في القلب قبل البيوت. زهرة، سار البدر في دجي من الظلم، لولا سرور العشق والأنوار. زهرة، من لم تكن له زهراء ليلى الأزهار، زهرة الحياة التي لا تدبلي، في زيها تسير الأنوار، وفي هائها رأيت الهدوء والهلال، في رأيها رقيقة القلب والفؤاد، من لم تكن له الزهراء ما يعرف الأزهار ولو كان من أهل الزهور. رحاب، رحاب الجنة باسم الرحاب، لولا رحاب ما رحبنا بكم يا أهل الشعر والترحاب. في رأيها تبسم الريحان، وفي بائها بحبوحة الورود، حلاوة القلب وأجمل السبيان، هكذا كانت رحاب ترحيب القلب والأمان. مريم العذراء منظر الأنوار، مرآة كل عاشق والهاني. لولا مريم ما كان الجمال في اسم مريم العذراء، تذكروا أجمل سورة في القرآن، ذكرت فيها امرأة اسمها مريم. ولولا مريم التي أتتنا من تردنت إلى أوريك الخضراء، ما رأى أجمل المرآة قد ولدها أطهر الرجال. تبارك الله عليك. شد يلي أعز الرجال عبد العزيز، عزة النفس التي لا تهاني، وعطر وعفة الأمال، زيادة الخير لا نقصان. يا عائلة العز لا تحزنوا، تذكروا قول الله الواحد الديان، ولله العزة وللرسول وللمؤمن الأخيار. من كان العزيز عبد لا يدللي، ولولا عبد العزيز ما أعزكم الطاشن فوق الموائد. ما رأينا السعادة والسؤدد، وما رأينا أسعد اللحظات، إذا سخر الإله ناس لسعداء فإنهم أسعدوا، من لم تكن له السعدية ما يرى السعادة ولو كان في صد القلب والفؤاد. الأمالي وعادل العشق والجمال، حيوا لي عديل ولو لم تكن معنا بالأمالي.